مساء الخير، مساء النور البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم راح ندير معاكم وصفه تاع لا طاخ فلون. نبداو على بركه الله بالمقادير. وقبل ما نبدا بالمقادير راح نقول لكم باللي اني راح نهضر المقادير بالعربيه وبالفرنسي. باسكو عندي دي زابوني قوريات ما يفهموش العربيه، لازمني نعطيهم المقادير بالفرنسي. هنا درت 120 غرام تاع الزبده تكون طريه. انا هنا ما خليتهاش، ما جبتهاش بكري من الفريغو، على بها جاتني شويه. 120 غرام ليكيفالون تاع ربع مغرف كبار تاع الزبده اللي ما عندهاش الميزان. طمكش كاينين بزاف ما عندهمش الميزان، على بها خممت فيهم، قلت لهم والله نزيد لهم ثاني بالمغرفه خير. وزنت ربع مغارف كبار معمرين تاع الزبده تكون طريه. وراح من بعد وراح نحركها مليح، شوفوا حتى تولي ليك شغل من بوماد كيما راكم تشوفوا. هاني نحرك فيها. وهنا راح نزيد لها 90 غرام تاع سكر غلاس. 90 غرام هي ربع مغارف كبار تاع سكر غلاس. نزيد حبه تاع البيض كامله. دوك تشوفوا نزيد نخلطها مليح. Pour les personnes qui comprennent pas l'arabe, du coup là je vais faire une tarte au flan. J'ai mis 4 cuillères à soupe de beurre. Celui qui a la balance, il met 120 grammes. Celui qui l'a pas, c'est 3 cuillères, pardon. 3 cuillères à soupe. Je suis désolée, j'ai perdu le... 3 cuillères à soupe de beurre et 4 cuillères à soupe de sucre glace, l'équivalent de 90 grammes. Et j'ai mis un œuf complet. Du coup, là, je vais bien mélanger jusqu'à que j'ai une texture de pommade. Et je vais rajouter aussi 200 grammes de farine. Ça veut dire 200 grammes de farine, c'est l'équivalent de 6 cuillères à soupe bien pleines de farine. هنا البنات راح نزيد 200 غرام تاع فرينة، واللي ما عندهاش الميزان هي 6 مغارف كبار معمرين تاع فرينة. كيما راكم تشوفوا نخلطها مليح مليح. وحبيت نهضر لكم في واحد السوجي، ما تقولوش كي راني نهضر بالفرنسي انه تكبر ولا كاش حاجه، ني تكبر ني والو. حبيت برك باش حباباتي لي زابوني تاوعي جيراني قوريات هما على الطلب تاعهم، هما اللي دومونداو لي هذا الطلب، قالوا لي تعيشي اللي حبيتي، زعما تعطينا غير المقادير برك بالفرنسي بلا ما تشرحي لنا كاع لي زيتاب، بلا فيديو نعرفوا نفهموا كلش. هنا راح نزيد الفرينه. وهنا البنات كي تزيدوا الفرينه ما تعجنوهاش، اجملوها برك، جمعوها، هذا ما كان، ما تعجنوهاش، دخلوا برك الفرينه لداخل. وتشوفوا من بعد كي تبان لكم بلي راهي طريه بزاف، خليوها هكذا، ما تزيدوا لها لا فرينه لا والو، خاطرش الزبده راهي ذايبه. دوك كي نحطوها في الفريجيدير باش تبرد، راهي الزبده هذيك تولي تعاود تجمد. كون تزيدوا لها الفرينه وديروها العجينه شويه يابسه، راهي ما تجيكمش مبسه، ما تجيكمش كاع مليحه، تجيكم يابسه.
دوك انا كي نجي منها كاع نحطوها في بابي فين ونحطوها في الفريغو. تحطيها ما بين لا عدتي ماكيش مزروبه ديريها حطيها ساعتين، ولا عدتي مزروبه حطيها ساعه، ولا راكي فريمون مزروبه ديريها في الكونجيلاتور نص ساعه. دوك انا نديرها في البابي فين ونحطها في الفريغو ونديرو معاكم لا كريم اللي تجي لداخل. هنا راح اليوم ندير معاكم لا كريم اللي تجي في لاطارت. هنا ديجاني وجدت المول تاعي ودهنته بالزبده. ولا طارت واش لازم لي نسيت البيض نجيبو ماشي. عندي 2 حبات تاع بيض، نحط 2 حبات بيض ونحط 120 غرام تاع السكر. اللي تحبها حلوه دير 120، اللي ما تحبهاش حلوه دير غير 100. نزيد السكر معاها نخلطهم شويه، نخلط مليح هذاك السكر مع الصفر تاع البيض. سمحوا لي ماشي صفر، درت 2 بيضات كاملين نخلطها حتى نشوف شغل ولا لي بيا، حتى نشوف البيض تاعي ولا بيض ولا شغل النص. هنا ما نزيدش، ونزيد لها 90 غرام تاع السكر. سمحي لي مايزينا 90 غرام، قلت 4 مغارف كبار تاع الشا معمرين مايزينا. و120 غرام سكر، يعني 6 مغارف تاع سكر. نزيد نحطهم هنا ونزيد نخلطها. ان شاء الله دوك تعجبكم لا غوسيت، وهي ساهله ما فيها والو. خل ملي تروحي تشريها برا وتخدميها في الدار تعرفي واش راكي تاكلي، وتاكلي حاجه نقيه وما تسقالكش غاليه. وهنايا عندنا 70 سنتيلتر تاع حليب. اللي ما عندهاش بالسنتيلتر دير بالمليلتر، يعني 700 مليلتر. واللي ما عندهاش ثاني باش تقيس، انا درت كيما الكاس هذا، درت 6. هذا الكاس تاع الكازوز 6. نزيد لها شويه تاع لافاني، ما كاش منها ثاني طاخت بلا فاني. ونزيد لها هذيك 700 مليلتر تاع الحليب. شفتوا راني درت كلش بارد في بارد. شوفوا هي ثاني اللي عندها لا كريم فريش تقدر تزيد لها 30 سنتيلتر تاع لا كريم فريش. انا عندي اليوم بصح ما حبيتش نديرها، حبيت نسهل عليكم كاع الوصفه، يعني مام بالحليب هكذا وحده تجي هايله باش ما تكلفي على روحك ما والو. ونحطها على النار طيب لي. نطيبها ونولي ليك. نحطوها طيب، تقعدي تحركي فيها حتى تحسيها ثقيله. تشبه لا كريم باتيسير. واش ني حنا لا كريم باتيسير ياك ندفوا الحليب قبل مع السكر وشويه لافاني، بصح هنا ديري كلش ضربه واحده. دوك انا نقعد نخلط حتى تختار لي ونولي. بعد ما بردت لي العجينه راني جبدتها، دوك نحللها قدامكم. نفتحها قيس المول هذا، ما ترقوهاش بزاف وما تخشنوهاش بزاف.
هكذا نعرف الا قدها ولا نزيد لها شويه. نزيد نقيس. من بعد نحكمها كيما باش تجيكم ساهل. خليو البابي وسقموها، ماشي تنحيو الكاغط وبعد تسقمو. هكذا نقعد نسقمها مليح. دوكا نحي البابي. هاني بعد ما نحيت لها البابي سورفوريزي وسقمتها مليح في البلاطو، سقمت لها الحواشي تاعها لي بور. وحاجه نسيتها كي درت لا كريم ما هضرتش ثاني لي ميزور بالفرنسي. بون درت 2 œufs 90 غرام دو fécule de maïs 120 grammes de sucre et 70 centilitres de lait, l'équivalent de 700 millilitres de lait et un petit peu de vanille. Voilà. وهي سخونه هكذا نديرها. نفتحها مليح. نجيب الغرفه ونسقم بها هكذا، ونسقم بالمغرفه مليح. نديرهم كاع سوا سوا باش ما تجينيش جهه طالعه وجهه هابطه. وديجا يكون حطيت الفور يسخن على 180 درجه. Préchauffer le four à 180 degrés. Laissez cuire de 20 à 25 minutes jusqu'à 30 minutes maximum. Quand vous voyez, il y a des petites bulles noires au-dessus. Ça fait comme s'il y avait une peau qui s'enlevait. C'est bon, la tarte elle est prête. تحطوها على 180 درجة في الفور من 20 حتى 25 30 دقيقة ماكسيموم. كي تشوفوا بلي دارت واحد القشرة الكحلة من الفوق عرفوها بلي خلاص راهي طابت. كي طيب دابا دوك ندخلها للفور، وكي طيب وتبرد نولي ليكم باش نقسمها معكم.
ها شوفوا هاني قسمتها، شوفوا بعد ما نحيتها كيفاه تجي. شوفوا صدقوني بلي بنينه وهايله، جربوها ولا عجبتكم خليولي في لي كومونتير. انا دوك نضربها قاعده مع كاس اتاي الله الله. دوكا الا عجبتكم خليولي في لي كومونتير، ولا ما عجبتكمش كيف خليولي في لي كومونتير. نتقبل مليحه واللي ماشي مليحه. صحه قهوتكم البنات.